السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا الفيديو جديد ديال البي او ال. اليوم غادي ندويو شويه على البيطون ولاسي. الكوغ اللي سبق ولا لي كوغ اللي سبقوا كنا قرينا شويه لي دي ام، بدينا في البي او ال، عرفنا اش كتعني البي او ال. تعلمنا كيفاش نحسبوا لي شارج بوا بروبر ولا ديسونت دو شارج، وعرفنا شنو هما لي كومبينيزون دو شارج اللي كنحسبوا بهم. اليوم غادي نتعرفوا شويه على شنو هو البيطون، نتعرفوا على لاسي، ونتعرفوا على لي كونترانت ديال الكالكول. دونك نبداو بلاسي. لاسي لا نورم كتقول لنا بلي لاسي فيه بزاف ديال الفيغ، اكثر من اي اليمون واحد اخر. في الكلاسيفيكاسيون ديالو باش كنكلاسيفيوه سولون لا فورم. كنسمعوا بعض المرات بلي باغ ليس، مثلا كيكون مكتوب حداهم اف او 215، ولا كنلقاو بعض المرات اش ا هذيك اش ا كتعني اوت اديرونس. كنلقاو بعض المرات اف او 400 ولا اف او 500. هادو هما سولون لا فورم ولا سولون لا نيونس. لا نيونس زعما شحال بورسونتاج ديال الكربون فيه، هي كتمشي من 0.2% حتى 0.5%. كاين دو، ميدو كرمزو ليه باس دي ولا دو اس، وكاين دور دي. بالنسبه للدياغرام ديال الديفورماسيون والكونترانت كالكول ديال لاسي، لو دياغرام هو هذا. تما في ديك الجهه اللي قبل ما يولي كونستون، قبل ما يولي كونستون الفوق حتى لداك اللي مرسومه بحال لاكس، دوك الخطوط اللي مقطعين، هذا كيكون فيه لاسي الاستيك، من بعد كيولي بلاستيك. دونك كيمشي حتى الاف او، هذيك اف او الفوقانيه كنسميوها لا ليميت ديلاستيسيتي. مي حنا كنقصوا منها شويه، كنديروا اف او على غاما اس. علاش؟ بحال كنقولوا هذه راه ما كتريزيستيش حتى لهنا، مثلا ما كتريزيستيش حتى ل5 مثلا، كتريزيستي غير حتى ل3 باش ناخذوا الاحتياطات ديالنا. دونك اف او قلنا هي لا ليميت ديلاستيسيتي، و اف او على غاما اس هي الكونترانت ديال لاسي، كونترانت كالكول ديال لاسي. غاما اس هو واحد الكوفيسيون دو سيكوريتي، غير الرقم كنزيدوه باش كنحسبوا به، سواء كيكون كيساوي 1.15 سواء كيساوي 1 في ليكا اكسيدونتيل. حنا هادشي غادي نتعلموه بشويه في لي كور الجايين. هنا دابا كنعرفوه شنو هو، كنعرفوا شنو هو لاسي، شنو هو البيطون، وباش كنحسبوا، فاش ندخلوا نبداو نحسبوا مثلا اون بوتر ولا ان بوطو، نرجعوا لهادشي نكونوا عارفينه ديجا. دونك عندنا واحد كنسميوه كبيره، كنسميوه لو مودول ديلاستيسيتي ou bien لو مودول دو يونغ، هو كيساوي 210 ألف ميغا باسكال ولا 2.1 في 10 أس 5 ميغا باسكال. اف اس او هي قلنا الكونترانت دو كالكول، كتساوي اف او اللي هي ليميت ديلاستيسيتي، كنكونوا اف او كنكونوا عارفينها، وغاما اس سوا 1 سوا 1.15، وكنحسبوها باش كنوليو كنحسبوا بها في الكالكول. هذيك ابسيلون هي لالونجمون ريلاتيف. مثلا لا باغ ديالنا كانت قد هكا وتجبدات واحد شويه، هذيك سميتو ايغالا ال لا لونغور كامله موان ال زيرو على ال، ولا كنرمزو ليها دلتا ال على ال. كاينه لا لوا دو هوك، هي واحد الكونترانت ليغالا او فوا هذاك لالونجمون ريلاتيف، وهذيك لا كونترانت ديما كتكون ايغالا اف لا فورس على اس. هادشي من بعد غادي نشوفوه غير بشويه. حنا كنلقاو مثلا واحد طابلو بحال هكا دوينا على لي كاركتيرستيك،
دو ولا ليس ولا اوت اديرونس دينوميناسيون من الاسماء ديالهم. اي ميد الاستيك هي اف او، كتكون شاك تيب عنده واحد لا ليميت ديالو، ليميت ديال لاسيسيتي ديالو. كاينه لا ريزيستونس ا لا روبتور، l'allongement à la rupture, coefficient de serrement, coefficient de fissuration. هادو غادي من بعد نوليو نعرفو كيفاش نحسبوهم. مثلا داك الكوفيسيون دو فيسوراسيون كيفاش نحسبوه، وكاين واحد الطابلو غير كتمشي كتقلب فيه كتلقى داكشي، كتلقى الريزولطا فيه. وكاين لو ديامتر او مليمتر. بالنسبه لهاديك ان اف ا 35015 هذيك واحد سيرتيفيكاسيون باش كتغارونتي لينا البرودوي، واش كونترولي، واش كونفورم هذوك لي كاركتيرستيك ديالو واش هما هذوك ولا لا. نشوفوا دابا البيطون. بالنسبه للبيطون هيدروليك هو واحد الميلونج ديال الغرانولا ناتوريل او بيان ارتيفيسيال. الغرانولا مثلا لو سابل، غرافيون، غرافيي. هادو بالنسبه لي غرانولا وهاد الاسماء. كاين واحد الكور ديال لي ماتيريو دو كونستركسيون خصكم تكونوا عارفين فيه واحد شويه. مثلا تكونوا عارفين فيه لي بيير ناتوريل، لي غرانولا et les matières d'agrégation ou les pierres artificielles, les lions, les mortiers. مثلا le mortier عكس هذا. المورتي هو obtenu par un mélange de matière inerte مثلا le sable avec une matière active بحال le lion. وهنا كنا كنقولوا لو بيطون هيدروليك هو واحد الميلونج بين الكرانولا ناتوريل و ارتيفيسيال، مثلا لو سابل غرافيون اي غرافيي، و لو ليون مثلا لو سيمون سيما، و لي زادجوفون. هادوك لي زادجوفون ما كنديرهمش ديما. لي زادجوفون بحال لي بلاستيفيون، لي فلويديفيون، لي زونترينور دير، لي ريدكتور دو، les retardateurs de prise, les accélérateurs de prise. مثلا les accélérateurs de prise حنا عندنا كاين البرد مثلا ولا داكشي ما كيقصاحش لينا بالزربه، ما كيتقادش لينا بالزربه، ما كيشدش لا فورم ديالو بالزربه. كنزيدو فيه هاد النوع ديال لي زادجوفون لي زاكسيلاتور دو بريز باش يتقاد لينا داكشي بالزربه، بحال كنأكسيليريه واحد شويه. و الماء ديال الموياج. هادوك لي غرانولا كنكلاسيفيهم، هذا صغير، هذا كبير، هذا موين، هذا متوسط، على حساب داك الديامتر ديال داكشي ديالو. وبالنسبه لو سيمون حتى هو كنكلاسيفيو. جي كنعنيو بها سيمون افيك كونستيتيوسيون سكوندير. ار سيمون يلا بدا كيقساح. اش بي سيمون اوت بيرفورمانس. وديك 45 و 55 لي كلاس ديال السيما بالميغا باسكال. هاد لي طابلو هادو اللي حطيتهم هنا غادي نخليوكم سو فورم دان فيشي لتحت تقدروا تيليشارجيو. بالنسبه لا ريزيستونس دو بيطون على كومبريسيون كنشدو واحد لي بروفيت ديال البيطون على هاد الشكل، واحد الطرف ديال البيطون 16 على 32، وكان كيديروه في اللابوراتوار باش كيعرفوا لا ريزيستونس. هما كيحسبوا لا ريزيستونس ديال البيطون في 28 يوم. مثلا كيديروا اف سي كنرمزوا لها حنا ب اف سي 28. مثلا اف سي 28 ايكالا 30 ميغا باسكال. باش كتكون كنحسبوا كنكالكوليو كنلقاو مثلا اف سي 28 راه 30 ميغا باسكال مثلا. ولا كنا غادي نحسبوا على واحد النهار اخر كنشوفوا ديك اف سي 28 شحال كتساوي، واش صغر واش كبر واش من 40 ولا من 60. كناخذوا مثلا حنا هي صغر من 60، ومثلا لي جوغ صغر من 40، ولي جوغ مثلا صغر من 60 مثلا على 58 يوم. كنديروا جي على 4.76 بلس 0.83 جي في اف سي 28. وهذيك الجي هي لو نومبر ديال لي جوغ. هي مثلا هنا في هذا لوكا 58. كاينه لا ريزيستونس دو بيطون على تراكسيون. هذه كنحسبوها بالريزيستونس ديال على كومبريسيون.
كنديرو اف دو تراكسيون في 28 جور هي 0.6 بلس 0.06 اف سي 28. بالنسبه لا كونترانت دو كالكول ديال البيطون هادشي غادي نستعملوه ان شاء الله في لي كالكول. ايغالا هي اف بي او ايغالا 0.85 اف سي 28 على تيتا في غاما بي. هذيك تيتا هذيك غاما بي هي كوفيسيون دو سيكوريتي بحال ديال لاسي. ما هنا في هذا لوكا سوا 1.15 ولا 1.5 على حساب واش سي ان كا اكسيدونتيل ولا لا. وبالنسبه لو تيتا هو واحد الكوفيسيون دابليكاسيون على حساب لي جور، واش صغر ولا كبر من 24 نهار 24 ساعه، واش على حساب المهم على حساب لا دوغي. هو كيمشي من واحد من 0.85 حتى لواحد. بالنسبه للكونترانت دو كالكول ديال لاسي هو اللي حسبنا اف اس او ايغالا اف او على غاما اس. دونك كان هذا هو الكور ديالنا اليوم. بقى لينا لي كاركتيرستيك جيومتريك دي فورم ونبداو في لي كالكول ان شاء الله.